السلام عليكم شباب، شلونكم حبايب جروب السوبر؟ اخباركم، اموركم؟ منا اليوم عندي طريقة اختراق شبكات ال wireless بثغرة WPS. اكو طريقة عن طريق ال BackTrack او ال Kali Linux او اي توزيعة Linux بأداة Wifite تطول ساعات، بينما طريقة بال Android ومجرد تحتاج root راح توفر لك هاي السالفة. طبعا مو كل الراوترات بيها ثغرة WPS، بس الراوترات شوية قديمة. انا تدرون بيها، يعني سافرت يعني الايران، في ايران عندهم راوتراتهم كلها قديمة. هاي يعني اطق راوتر عندهم ال TP-Link ابو الاريل الواحد 150 ميجا، فكلها قديمات. يعني ما طولت كوم اخترقت شو اسمه راوترات، يعني اخر راوتر جسر دياله السيطرة مالتهم هم نفس الشي. البرنامج طبعا هذا WPS Connect، لازم عندك root. انا عندي root هذا super SU. زين، تفتح البرنامج، دوس على هاي مال refresh، تنتظر طلع لك الراوترات، دوس على ثلاث نقاط، سويها اوتوماتيك. من تسويها اوتوماتيك شو تسوي؟ تبدي router router تجرب. يعني هذا تدوس على ASUS يطلع لك اثنين PIN، تجرب اول واحد try PIN، طب اخترق على الراوتر، طلع لك ال password، تسوي له copy لل password، تروح تكنك طبيعي حسب الاسم. مثلا هذا نسوي له forgot. زين، نرجع نكنك عليه. نرجع نكنك عليه، احنا مسوي له copy، مجرد تسوي paste. شو هاي شوفوا قدامكم connect. شباب، اكو مرات الراوتر بيه ثغرة بس انتم ما تصبرون. يعني جيت سويت له، اجيت مثلا هذا سالم سويت له قبل try PIN، انتظرت، زين يعطيك خطأ قبل ها هي ما يشتغل البرنامج وهيك من عندك انت كذاب. لا اصبر، ما اشتغل جرب PIN ثاني. وين هذا الراوتر اللي جربنا؟ هذا جرب PIN ثاني وظل ارجع جربهن نفسهن، جربهن، ظل ارجع جربهن حتى اذا ما صارت عندك بعد طريقة لخ. احتمال هو مطلع ال password. شلون تتأكد؟ احتمال مطلع ال password بس ما يكنك. شو تسوي؟ تجي على ثلاث نقاط، show password، ترجع تشوف القائمة مال الباسوردات، تروح للأخير تشوف مطلع ال password لو لا. شوف اذا هسه هذا عزوز طلع ال password، اعطاني اشعار انه طلع ال password، مرات ما يعطيك اشعار بس هو مطلع ال password. شوف هاي المالك، الملك هذا الراوتر موجود بسيطرة جسر دياله بنتجون، هم نبي ثغرة WPS. ذن الراوترات الاخيرات الثلاثة تيتان هاي كليتها محلات صار من يم الجسر مال معصومة اخت الامام الرضا عليه السلام. هاي الحرم، هذا راوتر الحرم الخاص بمعصومة بنت الامام الكاظم. ذني همين كلها محلات مجاورة من يم النافورة، من يم المعصومة. هاي مسجد نفس الشي. هاي راهري هاي سيطرة بين منطقة آزادي وبين وقوم، سيطرة كبيرة شوية يطالون بيها ازدحامات. هاي طبعا كلهن صارت، يعني ما تطول انت من تسافر. يعني بالعراق انا جربتها قلت لك قبل شوية صارت، يعني تصير اكو احتمال انه تصير بالعراق، مو عادي. يعني من كل بالعراق لان راوترات هسه اكثرهم جديدات، من كل 10 راوترات انا انطيك من كل 10 راوترات 3 راوترات تنجح على الطريقة. وشكرا لكم، شكرا جزيلا.